صحيتو. السلام عليكم. الزوف اللي نوانا كويس. بون ساكي ديمونش ساكي بروميا كنا ندخل مع يوث لا فيديو لا ناتور. لكن سايون بارك كذا مشطوح ما يلوم قراني بعد الحال ما تيك تنظر ان شاء الله ادخل معايا يوث البارك ني وندني هاكين. لكن ستان بتي باك الور ديمونش ذاكي سي ترونكيل مليح. يمكن يعجبني مليح تصادري ليا بس كي تقواك ليا هذاك وارك صارا باسكو الفارق هدا استعيان وصارك تفاصيل حقين ليماس بس كي لا فيديو كي دخل معاك سبيسيال يكون بيان هتسلم شويه فراخ او نتشنا شويه البارك هاكي ستالتي بارك يسعى واحد 1 كيلومتر صحيح. وكي سي بور لا سيتي وكي زانداكيا الور داكيا لا جورني كوساكي بيان مي كما سكر ان شاء الله بزاف وزمرة داعدة خاطر لان داكي سكرانيين كيف داكيا الور ان شاء الله نسخن شوية الدعوة داكي وعندنا نسخن مليح وصو سبرا تريسبكتينا لا ناتور قراتينا رزان كل شوكيت مي الديمون صافا الديمونش داكي ترونكيل بون داخل معذور خراي الهضورة كي تورا ونجيب لها خراي الهضورة كرا نضحكو كرا تحكايت داكي كميكسيك أقلين داكي وسي عيونو كاين الجيرياني ولا شو كندير ليها هكا حاشين كي ديبريزونتي الجزائر جو سي با مي توت فاصون قالي تا سيفيل رسمي يروح عقدة هذاك اسمي عقدة سقسا تا سيفيل حوسنو كذا في نجري حاشين كي يدو فنداك سلام هكا الور أمكاني كاع ناس وزرعة كي تقريد ربي هذاكيا الثمور داكيا يعني وندينا باش وندينا هاد الحاجة تقريد باش هذا عفا ربي سبحانه تبع ربي سبحانه ومدينا الحاجة حذرتي ولا حذرتي ما نون حذرت الدريا نون باسكو لعليت الدين مليح ربي سبحانه لعليت مليح حنين الور جربت كلش ترى دوما تصل خير دوما دير ليكي ساعة كذا كي ترى حنا تخميمة في الحاجة عنها تخميمة عيلة سما تمقر كل زدوا ربي قراسة ربي إن شاء الله هاديك الشمال اللي يسلم هاديك الشمال الدين وندينا هاد الحاجة الإسلام ترى ديفلوبي الدنيا تاكويت خاطر كنا نهضر تنستهمس كل يوم هذيك شمس كل يوم هذي حسب نفسي شنقات مثلا كوني نعطيك عن اكزومبل إلا كي تمشطوح ترى تصي ديماجيني زراعة حسب ربي علمن سمعت سؤال مقور ترى ان شاء الله تبع ديننا باغيزومبل تبع الدين ساعة هذا شخدمة تحس بما ناس سمعتي لي ماجر فاكسيني مي ان شاء الله نتمنى ان شاء الله هذا تكشمل الدين خاطر فنخدم تو لي بوسيبل كذا هاتيلي ان شاء الله تاع مسلم مي اللون طراجو مديني ذاكي لي جون حسن مليح دا شنو جي جوعين دا دران لو ندينا الحاجه كنت نسخلع على الدنيا تاكي لوروب نعنا حتى ذاكي ميكسيك شغل امريكان كيف سلمام بعد امريكان كون بغا امريكان اسكا نروح على امريكان ضحرق شو عمرك عمرك واحد تلمسان تكشم دار المروك اي السلسله كيف لا نصحاب داك لي كلونديسيان كيجي يتنشكشا من داك هذا في 9 الصباح دير لك امريكان دير لك تكساس انا سمكا لا فرونتيني انا فيليبس مي خاطر خدم على الحوايج كي تخدم كيما بغا نروح على امريكان نروح على الفيزا ونروح بالقدر
نروح عامل كوم سيتوايان كم كل سيتوايان اللي تروح نزل فيزا نورمال. الوغ تسويح تاكي جي با ماجيني كي تسويح تاكي تبع رومي وتبع الديني وتبع ان شاء الله القرايه، وان شاء الله نفهم ان شاء الله خصك بزاف باش نهضر اللغه ثانيين ان شاء الله بزاف نخدم كاع الحاجه كيك شوز تري امبورطون. الوغ لي جون عندو سعيد الحاجه حرشت مليح لي جون فين تموتنا على الجزائر، حرشت مليح سورتو لي زيتيديون. هضرت في لي زيتيديون حوستهم كعني فريمون اتاكسيليري دو سون الير الا قالت ديريكتيفي ما كل روطرا يساع ماكو لي زاني كنا نروح لبوريان فكنت القرايه ساكريفيتي منوين قرات بارجور تروا يا ربي ثلاثة سوايع بارجور، تقارن 3 سوايع بارجور. الور 3 سوايع كتقارن ماكا سي كيك شوز. ونيك انا دي فورس هادي غير 6 سوايع الا القرايه خمت لي ريشاش جينا الانترنت لا بسيكولوجيك ايكونوميك الماركتينغ لي ريشاش ايكونوميك لي ريشاش بوليتيك كلشي الا كتبرونشي نطاع الصح. مكاينش انا هضره كنت سولي وخاطر نشوف هكا الزرايون يعني يبردي يساوي والو سي كراف دوني تاكي خاطر دوني توعر مليح وعار مليح لي جان خاطر ونيك ساعنا راه ديبلوم نهار ساعنا راه ويساوي والو. الو ثورا الا قاسي لي متحرش مليح نكاطاسي تقرا لي زاني روحني لي زاني بوريان زا شحال لي روح لقيت راه ساعه 55 سنه الموضه فيكي ساعه 51 سنه كاع عمري تقرا وقيله ولدي مدينه تدخل عام وقيله تقرا 30 سنه روحني بوريا روحني دون الفيد. كل ما العشاء روح هذينا اتفكر 30 سنه نتكرا كنقرا سيهويا ماشي خدمه ثواغيث كون 30 سنه ني يوناتي لاقي عندنا هاد الحاجه تدخل معنا كون 30 سنه نساكريفي على القرايه كلشي الا قصرها شويه نصابو وارنو سي با تروطار عقلين جي كونفيونس ا ديو سير كونفيونس ربي سبحانه ربي يعاون ان شاء الله وارنو جوجون دهضرن عقلين تورا ارحم عقلين الجهاد سبيل الله في الاسلام في الدين في القرايه ارزات ان شاء الله قرويتهم ان شاء الله لا سيرفيلو عاد نجمعكم الفهمه واش ما نجمع ان شاء الله الفهم ما عنديش نساعة الفهم ان شاء الله نساعة كلش ان شاء الله وانا ان شاء الله نعاون العباد نعاون المجتمعين نعاون كلش ودوغلا ان شاء الله في مورس ان شاء الله